on a créé la classe stagiaire avec comme attribut le numéro, nom et prénom, les deux constructeurs par défaut et d'initialisation. Pour la gestion des stagiaires, on va créer une collection, une liste des stagiaires. Hein. Pour ajouter un stagiaire, il faut lire les données à partir des zones de texte, créer l'objet stagiaire et l'ajouter dans la liste. هادشي هو اللي كنا كنعملوه في البي او ياك. غير في البي او ما كناش كنقراو لي دوني من لي زون دو تكست، مي كنا كنجيبو لي دوني ليوتيليزاتور، كنقولوا له كونسول بوين رايت لاين، كونسول بوين ريد لاين ابارتير من الكونسول. كنقرا لي دوني ديالي نيم ستانونتي هو int point parse، حيتاش قلنا لي زون دو تكست التكست ديالو سوفون دون شين دو كاركتير هو txt num point text. فوالا le prénom. غادي نكريي اوبجي باش ناجوتي في لا ليست، خصني ان اوبجي ستاجير ياك. حنا ملي كنا كنعملوا ميثود اجوتي كنعطيوها اوبجي ستاجير، دونك هنا خصني نعمل نيو باش نكريي لوبجي ستاجير. ستاجير هو اس ايكال نيو ستاجير، وكنعطيه ها هما ترتيب نيم فيرغول نو فيرغول برين. ناجوتيه في لا ليست اللي هي هادي بوان اد lst ستاجير بوان اد اس. نقدر هادشي كامل كنت نكتبو في سطر واحد، كنت نعمل lst ستاجير هكذا، كنت نكتب lst ستاجير بوان اد، وباش نعطيها لوبجي ستاجير غنكري من نيو ستاجير ونعطيه هنا int بوان بارس في لين وحده بوان بارس txt num بوان تكست فيرغول، ثاني هو لو نو بوان تكست، troisième هو prénom بوان تكست. داكوغ شد القوس ديال نيو والقوس ديال اجوتي. دونك هادي هي هادشي اللي عملت هنا كامل. غير هنا كتبتو مفرق باش يبانو لي زيتاب، كنقرا لي دوني كنكريي لوبجي وكان اجوتيه. ما غاديش نتيستي اجوتي حتى نعرف فريمون، واخا نكتب اجوتي ما غاديش نعرف واش تزاد ولا لا. خصني سواء نعمل غوشيرشي ونعمل اولا نعمل افيشي عاد باش نقدر نعرف. دونك انا غنعمل غوشيرشي قبل ما نعمل هذا. اون فوا كليكي نطابي النيميرو نعمل غوشيرشي، قولي واش كاين، اذا كان كاين افيشي دوني ديالو هنايا. كلشي كامل غنكتبو هنا في لاكتيفيتي في بلوتو في الانترفاس. ملي غادي نمشيو في ليكزامبل اللي ماجي غنكريو كلاس بوحده ديال ليست فيها اجوتي موديفي سوبريمي ريشيرشي، وغنبقاو غير نعيطو لي ميثود هنايا. نقرا النيميرو اللي غادي نريشيرشي به، ما عندكمش شي حصه اخرى دابا ياك؟ لا استاذه معنا. لا ما عندناش. حيتاش انا كنت بلانيفي 9:30، دابا نفوتو ساعه ونص عليها. سقسيتكم عندك تكون عندكم شي حصه في 12:30. كنقرا النيميرو غادي نغوشيرشي عليه في لا ليست. حنا عارفين كيفاش كنغوشيرشيو في لا ليست، كنعملو بوك بور شاك ستاجير اس من لا ليست ديال لي ستاجير. اذا كان اس بوان نوم ايغال هذاك النيميرو، فوالا. اذا كان نيميرو هاد الستاجير كيساوي هاد النيميرو اللي غادي نغوشيرشي عليه، شنو خصو يكتب لي دوني في لي زون دو تكست، يكتب لي لو نون هنايا و لو برينون ديالو هنايا. ديال لو نون reçoit le nom ديال ديك ستاجير، txt prénom reçoit s point prénom. اذا ما جبروش يعطيني
يعطيني ان ميساج يقول لي نيكزيست با. فوقاش غيكون مجبروشي؟ اذا خرج من الفور اتش ما دخلش عند اف، ياك؟ دونك باش غنعرفو خرج من فور اتش ما دخلش عند اف، نقدر نزيد فاريابل نعمل بوليان، اذا تبدل هنا غنعرفو راه جبرو، سينو غادي يعطيني نيكزيست با. ولا نعمل كاريمون هنايا هي اللي غنكتب انا، دونك هي اللي غنكتب، دونك انا غنكتب غير روتون. ما معنى روتون؟ هو غير يوصل لهنا غادي يخرج مره. فوقاش غيخرج من الفور اتش؟ اذا ما دخلش مره الاف يعني ما وصلش لهنا. هنا يكتب لي ان ميساج بوكس، يكتب لي فيه ستاجير اكزيست. داكوغ، حيت الروتون غتخرجو ما غاديش تخليه يوصل لهنا. كنبقى ناجوتي وغنتيستي واش اجوتا بغوشيرشي. تنقل على اسمك امين، على اصلك واش كيتكتب. دابا اذا عملت واحد غنغوشيرشي على واحد ها هو، ولكن كاين لي خطيت انا في تكست شي كوبي كولي، مشات لي مع شي كوبي كولي هنايا. ملي تاجوتا تكست ديال برينون ماشي ديال لو نون، كوبي كولي عملتها كدا غوشيرشي دو ها هو. خصني نبدل غير بديك التكست. اذا عملت 4 ما كاينش، شنو عطاني؟ اكزيست با. دونك فريمون راه خصهم يعطيني اكزيست با، هادو خصهم يتفيداو، ما خصوش يبقاو مكتوبين هادو بجوج، بالخصوص هادو، ياك؟ حيت هنا اذا عملت اوكي وخرجت كيبان لي بحال لي فريمون كاين، راه هذاك هو الكاتر. دونك هنا غادي نعمل برينون وهادي غادي نعمل له يكتب لي نيكزيست با ويفيدي لي لي زون دو تكست. عملنا واحد بويسكي يبانو في غوشيرشي يعني تاجوتاو. باقي اذا بغيت نزيد تيست ان النيميرو اذا كان كاين يعطيني في اجوتي يفيريفي النيميرو واش كاين، اذا كان كاين يعطيني ايرور. دابا اذا عملت واحد ها هو، دو ها هو، 3 خصو يعطيني نيكزيست با. فوالا داكوغ. دابا اذا بغينا ملي نغوشيرشي عليه ويتافيشا نبدل في لي دوني ديالو، ياك؟ ونكليكي موديفي. دونك باش نموديفي، حتى باش نموديفي شنو كنعمل؟ كنغوشيرشي، ياك؟ حتى باش نموديفي كنغوشيرشي، يعني هاد الكود غيكون عندي حتى في موديفي خصو يفتش لي عليه، ولكن الفرق هو هنايا. هنا اوليو افيشي لي دوني خصو بالعكس يقلبهم. بويس كنحتاج غوشيرشي في موديفي وفي غوشيرشي وفي سوبريمي، غادي نعمل ميثود كتغوتورني ستاجير بحال اللي كنا كنعملو ستاجير سميها غوشيرش. نعطيها نيم ستاجير ولا نقدر ما نعطيها والو لان النيميرو معروف ما غيتقرا. تعمل هاد البوكل فوالا، ملي تجبر الستاجير تروتورنيه توصل للاخر تروتورني نول. وهنا غوشيرشي شنو غنكتب؟ غادي نعيط لهاديك غوشيرشي ديك النيميرو. اذا كان كاين يعني ديفيرون دو لو نول، كاين نفس الكود اللي كنا كنكتبو في لورونتير اوبجي سي اون سويت. دونك اذا كان كاين غادي تافيشي لي لو نون و لو برينون ديالو. ما كانش كاين اتغال نول يعني ما كاينش،
غادي تفيدي لي زون دو تكست وغتقول لي نيكزيست با. هاد الكود هو هذاك ياك. غتقرا النيميرو غتغوشيرشي على ستاجير. كان ديفيرون نول عطيني لي دوني ديالو في لي زون دو تكست، ما كانش تعطيني نيكزيست با وتفيديو. بالنسبه لموديفي حتى هي غنقرا النيميرو غنعيط نغوشيرشي باش تموديفي خصو يكون حتى هي ديفيرون ديال نول. فوالا خصو يكون ديفيرون نول. ما معنى موديفي ستاجير؟ يعني خصني هذاك الاس خصني نمشي لو نون ديالو ونعطيها لا فالور جديده اللي تيزات هنايا اللي كاينه في هاد لا زون دو تكست. العكس ديال العكس اللي عملنا هنا كتبنا في لي زون دو تكست، هنا نقراو منهم تكست نو بوين تكست والاس بوين برينون. واش غيتبدل النيميرو؟ النيميرو ما غاديش يتبدل، غيتبدل غير لو نو و لو برينون. إلز إكزيست. بالنسبة لسوبريمي شنو غادي نعمل؟ سوبريمي شنو كنعملو حنايا؟ كنغوشيرشي و كنعملو ريموف. نفس الكود غادي نغوشيرشي فوالا وغادي نعمل ريموف ليست بوان ريموف هذاك الستاجير. إلز عاوتاني ميساج. علاش ما مسحوش؟ لانه ما غاديش يكون كاين باش يمسح. ونعملو تيست نو. سدا. نعم سدا. نعم كنسمعك. سميتو فردوس قالت لي قبيله كتبغي تدخل تيمز وما كيبغيش يدخل لا. شنو كيعطيها؟ ما عرفتش، قالت ما كيبغي. دونك حنا كتبنا الكود ياك، خصنا نتيستيوه. كنتيستي دابا عاد نعاود تيستي. غادي نعمل هنا نيميرو، هنا لو نو، voilà. J'ai ajouté des données, rechercher deux par exemple. Voilà, وبغيت نبدلو في لو نون ديالو دو بالنسبه لي هو هذا موديفي. باش غنتاكد انه تموديفيا غادي نديبلاصا فيغ شي واحد اخر، نغوشيرشي واحد وانا نعاود نغوشيرشي عليه هو الدو، خصني نجبر لي دوني جدادين. ها هو تموديفيا. اذا بغيت نتيستي سوبريمي نعملو سوبريمي. شنو حنا خصنا ملي سوبريما ما يبقاش مافيشي هنا ياك. دابا اذا عملت لو غوشيرشي قال لي نيكزيست با، يعني فريمون سوبريما. داكوغ. دونك حنا في سوبريمي غادي نعملو ملي سوبريما يفيدي لي لي زون دو تكست. غادي نزيد الكود ديال هاد افيشي. حنا شفنا مره اخرى كومون رومبلير داتا غريد فيو، ولكن في ليكزامبل اللي شفنا كنا كناجوتيو في داتا غريد فيو لين باغ لين ياك. كون مانيبيلي داتا غريد فيو دون مانيير ديتايي، كناجوتي لين باغ لين، كنموديفي عاوتاني في ديك لا لين، كنسوبريمي منا ديك. دابا غنشوفو كومون افيشي لا توتاليتي دي دوني في داتا غريد فيو. هنا بوغ لافيشي كاين دو ميثود. لا ميثود مره اخرى هو انني نجيو نرسم لي كولون ونعمل بوان، وشاك فوا وفي افيشي نعمل فور ايتش على عقلين عليها
كنعمل فور ايتش على لا ليست. المهم اذا بغيتو نتيستيوها هي في هذه الحاله خصني نجي ونرسم لي كولون، اجوتي لي كولون، نعمل نيم نو زيد نديرو في فور ايتش ليست، فور ايتش اليمون في الليسته نزيد كل نوع عندك نعمروها. فور اتش اليمون في لا ليست نعمر هذه ياك، هادشي اللي قلتي. نزيد لين ونعمرو. لا شوف دابا اذا بغينا نعمروها دون سا توتاليتي، ماشي شاك فوا اذا بغيت نزيد لين ونعمرو ياك بواروس بواد، غير باش نفهمك شنو قصدتي. هادي قصدتي نزيد لين ونعمرو بواروس بواد، يعني اجوتي لي توتاليتي ماشي وحده بوحده. وي كلشي صافي هادشي اللي قلت انا. دونك هنا هذه الطريقه الاولانيه، دابا باقي في الطريقه الاولانيه يعني البوكل غادي نبوكلي على لا ليست، على لي ستاجير اللي كاينين في لا ليست. فوالا غادي نمشي نداتا جريد فيو بوان روز، كنجوتي بهذه الطريقه بوان روز بوان اد ونعطيه لي فالور. الاولاني عندي هو النيميرو، الثاني هو لو نون في لي كولون على حسب لي كولون اللي رسمت انا. نقدر انا نقلب لي كولون هنا ديك الساعه خصني نقلبهم اس بوان غير. غير شنو واحد الحاجه خصني انا اذا كليكيت في افيشي مره اللي موراها غادي يخلي لي الاولانيين وغادي يزيد لي الثانيين. اذا بغيت شاك فوا افيشي يبدا لي من الاول شنو خصني نعمل؟ خصني داتا جريد فيو نفيديها شاك فوا نفيديها. شوفوا معايا اذا خليت هذه غادي يضوب لي لين كتبت واحد ها هما اذا عاودت افيشي حيت بوان روز بوان اد كتبقى تزيد. هذا علاش خصني نعمل هنايا كلير في الاول، شاك فوا نكليكي في بوطون يفيديها باش نقدر ناجوتي فيها لي دوني. افيشي ها هي. اذا بغيت نزيد واحد اخر افيشي بدا لي من الاول لان فيداها وعاود عمرها. دونك هذه الطريقه الاولى باش نعملوا داتا جريد فيو. الطريقه الثانيه شنو هي؟ هو انني نعطيها اون سورس دو دوني. في الحاله اللي نكون غنعطيها سورس دو دوني انا نخلي هذه نزيد وحده اخرى غير باش تبقى لكم اكزامبل. في الحاله اللي غادي نكون نعطيها سورس دو دوني ما محتاجاش انني نرسم لها لي كولون بلا ما نرسم لها لي كولون. كنزل داتا جريد فيو كما هي، حيت هي لي كولون و نومبر دو لين و لي زانفورماسيون و لي تيتر ديال لي كولون و لي دوني ديال لي لين كتجيبهم من ديك لا سورس دو دوني ديالها. ولا سورس دو دوني خصها تكون اون كوليكسيون ان انسومبل دو دوني. في افيشي في داتا جريد فيو 2 دونك نخلي هذه هنا ديال داتا جريد فيو 1 وغادي نعمل الثانيه داتا جريد فيو 2. بالنسبه للداتا جريد فيو الثانيه كنعمل ديريكتومون داتا جريد فيو 2 بوين عندها واحد لاتريبيو اللي هو داتا سورس. كنعطيها اون سورس دو دوني. هاد لا سورس دو دوني خصها تكون اون ليست اون كوليكسيون ولكن ما خصهاش تكون اراي ليست لان اراي ليست ما تقدرش تعرف منها لي كولون. خصهاش تكون اراي ليست داكوغ سواء ان طابلو دي دوني شنو ملي كنقولوا سواء ان طابلو ديال لي ستاجير مثلا ولا اون ليست ديال لي ستاجير. دونك في الغالب كنعطيوها اون ليست بوين داتا سورس ايغال غنعطيها ديريكتومون لا ليست ستاجير ديالي تو سامبلومون داكوغ. غير هنا بوغ فيدي داتا جريد فيو بالنسبه للحاله ديال بهادي ما كنعملش بوين روز بوين كلير، كنكتب لها داتا جريد فيو بوين داتا سورس اتيغال نول هكذا كنفيديها وهكذا كنعمر.
ديريكتومون كنعطيها لا ليست، ما رسمت والو هنا. عملت افيشي فوالا. تاني مضوبل حيت انا كليكت في اجوتي جوج مرات. خصنا كنا نفيريفيو التيست على النيميرو ما يتعاودش وصافي. من بعد نعمل التيست على النيميرو ما خصوش يتعاود في اجوتي، اذا كان كاين نعيط نغوشيرشي. مي هنا داكوغ تافيشاو لي دوني افيك لي كولون ديالها. كنا في اجوتي عندنا ديجا غوشيرشي، في اجوتي غادي نعيط نغوشيرشي. فوقاش غي اجوتي اذا كان غوشيرشي نيم اش عندها كتساوي نول، ما كاينش عادي اجوتي. سينو يعطيني بالعكس، ماشي نيكزيست با مي اكزيست ديجا. فوالا ثاني ما كليكيتش في اجوتي هاو تاكتويزا تبدل. هذه لي مبارلين وهذه لا سورس دو دوني كامله، هذه اسهل داكوغ. ملي يكونوا عندنا لي كولون فوقاش ضروري نعمل هذه، هي ملي يكون عندي دي كولون اللي هما مثلا غادي نبدل في لي فالور ديالهم، ما غاديش نقرا ديريكتومون من لا ليست، غنقرا من لا ليست وغنبدل في دي دوني. غنبدل في لي دوني، مثلا غنزيد واحد لاتريبيو هنا يكون كونكاتيناسيون ما بين لو نون لو برينون، وغنزيد واحد الكولون اخر غادي نحسب فيه لا نوت على حسب شي تيست واحد اخر. هنا خصني نبقى نبوكلي باش نعمل ايف ونعمل تريتمون عاد نافيكتي لا فالور. سينو نقدر نستعمل هاد لا ميثود، وهذه بيدا نقدر نقرا منها بحال اللي شفنا مره اخرى نسوبريمي منها. شكون اللي كاين شكون عنده شي سؤال؟ شكون اللي عنده شي سؤال؟